وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. كثير من الناس يغفل عن أهله وعن أولاده ولا سيما في صلاة الفجر، وهذا منكر عظيم، فالواجب على كل مؤمن أن يعتني بأولاده وأهل بيته في جميع الصلوات، يأمرهم ويعلمهم ويرشدهم ويؤدب من يتخلف. يقول صلى الله عليه وسلم: أمروا أولادكم بالصلاة ل7 واضربوهم عليها ل10 وفرقوا منهم في المضاجع. ويقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. ويقول جل وعلا: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. فالواجب على المؤمن أن يعتني بأهله، بأولاده، زوجته، أخواته، بناته، عماله إلى غير ذلك، جميع من في بيته عليه يعتني بهم وأن يلزمهم بالصلاة وأن يؤدب من يتخلف، لأن هذا واجب الجميع، والداخل في قوله جل وعلا: وتعاونوا على البر والتقوى.